كلها. اي شلون؟ الحمد لله على سلامتك يا الهدان. الحمد لله، الحمد لله على السلامة. سوي ذبيحه، سوي ذبيحه، سوي الذبيحه، سوي الذبيحه، سوي الذبيحه. الحمد لله على السلامه، الحمد لله على السلامه يا الهدان. الله يسلمكم من جديد، تعال سلم لي، طلعوا من هنا، طلعوا. الحمد لله. يا جماعه، انت عيد اليوم؟ راح ايش؟ صلي فجر اليوم انت يبا؟ لا. الحمد لله على سلامته والله. قول شيء، قول شيء، قول شيء. والله الحمد لله على السلامه صراحه، والله عجوبه. شوف المكان، صور المكان. صورت. المفرش، شوف شوف. صورت. شوف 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 المكان، لا اله الا الله. هذا فراش الحدان، لكن الرجال راح يصلي ورجع حصلها طايحه. لا، هو موجود. موجود. هو موجود، كان نايم يبا. متى؟ قبل نص ساعه. هو نايم، يقول لك يبا. وطلع عليك انت. اي، طلع عليه، طلعوه. شو يقول لك يبا؟ فراش، لا اله. الجزء ذاك هو اللي شوف سبحان تحت راسه ما طاح، وهذه مسكتها الاصياف، شوف سبحان الله. سبحانك يا ربي، الحمد لله على سلامته. هذا الحدان بن عثمان الكبيسي، الله انجاه من كارثه. اي والله، الحمد لله. والحمد لله. لا عاد اتفحت الله يهديك. لا، الحمد لله. والحين تقرا معك جريده اخبار 24 ساعه. الحمد لله على السلامه، الحمد لله على السلامه، الحمد لله على السلامه. قسم بالله احس شيء بسيط. الحمد لله على السلامه يا شيخ. شيء مهم. جنابه؟ سكر، سكر الله.